معجزينا إنا دعوناك استجب آمنا الله يا الله يا الله يا مرجع القاصد يا غوثا الله يا شاكر يا شكور يا غفور يا غفور يا الله يا عليم يا خبير يا الله يا فتاح يا بصير يا الله لا تحرمنا فتحك المبين إنا دعوناك استجب آمنا الله يا الله يا الله يا مرجع القاصد يا غوثا الله يا ظاهر يا جليل يا الله يا قاتل يا وكيل يا الله يا صادق يا جميل يا الله يا حافظ يا كثير يا الله حافظ لنا لكم مبينا إنا دعوناك نجب آمنا الله يا الله يا الله يا مرجع القاصد يا غوثا يا قادر يا مقتدر يا الله يا ساير يا مؤخر يا الله يا فاطر يا مصور يا الله يا محصي ويا مدبر يا الله انا ودمر العادين إنا دعوناك استجب آمنا الله يا الله يا الله يا مرجع يا الله الله ذو العرش الرفيع يا الله يا رفيع ويا سريع يا الله يا كافي ويا سميع يا نور يا هادي ويا بديع يا الله يا تنادي وترى يكفينا إنا دعوناك استجب آمنا الله يا الله يا الله والإكرام يا الله ذو الطول على التام يا الله ذو الفضل والإنعام وسيد المطرق للأنام يا نبي لك عابدين إنا دعوناك استجب آمنا الله يا الله يا الله يا مرجع القاصد يا غوثا يا أول أنت الواحد يا الله يا آخر أنت الراشد يا وتر يا متكبر يا واجد يا بر يا متفضل يا ماجد يا بفضلك أقبلنا على ما فينا إنا دعوناك استجب آمنا الله يا الله يا الله يا مرجع القاصد يا غوثا الله يا مبين يا ودود يا الله يا مجيد يا شهيد يا الله يا متين يا شديد يا الله هو الفعال ما يريد يا الله يا لك قد رجينا إنا دعوناك استجب آمنا الله يا الله يا الله يا مرجع القاصد يا غوثا يا مغيث يا مقدم يا الله يا مذل يا منتقم يا الله يا الباقي فلا ينعدم يا الله الولي الحفيظ الأكرم يا الله لا سواك من يأمينا إنا دعوناك استجب آمنا الله يا الله يا الله يا مرجع القاصد يا غوثا يا غالب يا كذاب يا الله يا نافع أنت الضال يا الله يا بارئ يا غفار يا ذا القوة الجبار يا الله لنا الدنيا وقوي الدين إنا دعوناك استجب آمنا الله يا الله يا الله
يا مرجع القاصد يا غوثا جل جلال الهكم يا الله العرش الولي والأحكام يا العبد الموت الجواد المنعم يا العدل العدل الصبور الأرحم يا الله لنا في أرضنا تمكينا إنا دعوناك استجب آمينا الله يا الله يا الله يا مرجع القاصد يا غوث الله يا غلاب يا منيب الله يا رزاق يا حسيب الله يا قريب يا رقيب المستعان السامع المجيب الله يا غلاب يا منيب الله يا رزاق يا حسيب الله يا قريب يا رقيب المستعان السامع المجيب المستعان السامع المجيب إنا دعوناك استجب آمينا الله يا الله يا الله يا مرجع القاصد يا غوثاه